كل يومية قبل المغرب ارش السطح خطية الحين لان الجو حار. رشيتها الحين ارتاحن. انا صعدات فوق، شوف حتى فوق القفص رشيته. حيا الله جان اردن. للعلم هاي طيرة ايرانية، حلقتها ايرانية. ان شاء الله اشوفكم وياها. هسه خلينا نراويكم الطيور. خطيه كلنا نقعتهن، كلنا صعدان فوق. تعال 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 تعال. تعال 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 تعال. تعال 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 تعال. تعال تعال. هذا زاجل، هذا قب قصاصة شباب. طبعا هذا الطير قب قصاصة. هنا هم جناي واحد، جناي مال الزواج. تعال تعال. معلم كل يومية هيك وقت ارش البرج يصعدن فوق، من يبرد شوي خطيه ينزل. تعال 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 تعال. شباب شوف هذا المكعكل، شنو رايكم؟ هذا الطير مكعكل، امهاته ما مكعكلات، هذا البنا مكعكل. وين سألوني عن شو اسمه، طيرك شنو تسابق بيهن، وطيرك ما ادري شنو. انا خالي شباب ذني نونسه. صح ان سلالات قوية، سلالات من حدرة، من امهات قوية وشهايد بيهن، بس اني يعني اتونس عليهن. يعني شوف حتى مسوي من بوابة، كان البرج بس هذاك اللي يم الحائط، وكان متعنمات على هاي البوابة. اليوم من غيرتها قبل فترة، من غيرتها قام يخافن يحطن عليها، بعض بهن يحطن عليها وبعض لا. ان شاء الله اغير مكانها، اسويها هنا. شنو رايكم؟ لا اخليها مو هاي الباب وهي هنا، اما خليها فوق الباب، انا اشوفها احسن. تعال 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 تعال، خلنا اطببهن. تعال تعال تعال. بس اشوفكم هذا المكعكل. تعال تعال. تعال تعال. يخطب من جو هذا مال السطح. تعال تعال. هذا المي وسخ ما اريد اشرب منه. تعال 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 شباب، شوفوا هذا مكعكل. اخواننا السعوديين يسموه مقنزع، قنزعات. تعال. هذا بيهن قسم جوا، عتن قفص جوا، هذا خالين فوق. ان شاء الله بعد كلنا صعدتهم فوق، ان شاء الله خلين كلنا بهذا البرج، لان سويتها جديد كان ما يكفي. ان شاء الله راح يبدأ الموسم وسباقات تونسون عليه، مو سباقات ولكن فكات، نوصل حتى لل100 كيلو، نوصل حتى فوق ال200 كيلو ان شاء الله. نستمر بهذا القناة. انا هاي القناة سويتها على مودكم تتونس بيها، وهذا الطير الزاجل رياضة حلوة، وانتو اللي اريده من عندكم بس تدعموني. مشكورين وجزاكم الله خير، عز الله ما تقصرون. تحياتنا طبعا اللي اشتركوا بالقناة بالجديد، تحياتنا لهم. هذا ال loft البسيط ان شاء الله تشوفون شي يخبط، شي مبدع ان شاء الله بوجودكم. تعال تعال، هذا السلالات قوية طبعا. هاي النثية ايرانية جان اردن، شوفوها. وهذا الفحل بجناحه، طير معروف، هو صح بدون حلقة بس طير معروف، مصلحه هواي. يلا نشوفكم بخير.